راي راهو، وينجم يكون راي ما يعجبكش راهو، فهمتني؟ لا عاد انت voilà، احنا نحن نؤمن بحق جميع الشعوب الارض في تقرير مصيرها، فهمتني؟ هو الشعب الصحراوي، الشعب الفلسطيني، اي شعوب، كل شعوب الارض كلها اللي تعاني من نير الاستعمار. واذا احنا كي نراو بعد الثورة اللي وصلوا اول مرة بكل صراحة نرى مواطنين صحراويين على ارض تونس بعد الثوره، والله شيء شرف كبير، شرف كبير. وان شاء الله ربي يعاونكم باش تحلوا القضية هذه اللي طالت من عام 75، يظهر لي اكثر، هي من وقت اسبانيا، اما من عام 75 اللي خذتها المغرب، ولا فهمتني صح ولا فهمت؟ alors احنا ماذا بينا ان شاء الله تتفاهموا وتوليوا انتم والشعب المغربي شقيق قوة ضاربة في المنطقة، اللي تكونوا أخوة وتحلوا مشاكلكم مع بعضكم. والله هذا شنو احنا نتمناو، التوانسة ديما نحبوا الناس أخوة راهو، واحنا شعوب عربية ماذا بينا يد واحدة، يد واحدة باش نواجهوا العدو الصهيوني هذا المتغول علينا، فهمتني؟ وأمريكا ومعاهم، فهمتني؟ معناتها هذا هو راهو. بقى هل إذا باش نجزئوا مشاكلنا هذه صحراء غربية، فهمتني؟ ومشكل آخر ما نعرفش شنو، مشاكل صغيرة، هما يحبونا كاك.